Hello حبيباتي bonjour ou bonsoir, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وبسلامه يا ربي يا العزيز. دونك هاد الفيديو طلبت مني بزاف كما شفتوا في العنوان. هذه تخص بس النساء، يعني الرجال اتمنى منكم انكم تخرجوا وما تشوفوش ما تكملوش هاد الفيديو باسكو فيديو تخص غير النساء. دونك يا البنات، تضييق المهبل تضييق المهبل. انا ولدت طبيعي، انا ولدت طبيعي، جبت 3 دراري 4 دراري وخلاص. نو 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 سي با باسكو ولدتي طبيعي باسكو المهبل تاعك وساع ولا نو. هاد الشيء، هاد الفكره راها غلط، وهاد الشيء راني بعد ما استشرت الدكتوره تاعي جيت نهضر لكم في هاد الشيء. وبما انه الوصفه اللي كنت حطيتها قبل وحذفتها قالك مشاكل في ولا في تضييق المهبل تاع فوالا مشاكل تاع الشب. الشب يدير مشاكل؟ نو، الشب ما يدير حتى حاجه. سقسيت الجينيكولوج تاعي دونك فوالا ما يدير حتى حاجه. دونك اليوم مانيش راح نعطيكم وصفه واحده، راح نعطيكم وصفات وطرق عديده ونفهمكم على التضييق وكيفاش يتوسع المهبل. شوفوا، من مرة الاخرى راه يتغير، ماهوش النساء كلهم كيما بعضهم. كاينين اللي عندها 6 دراري 5 دراري وما شاء الله يعني كانها صبيه، يعني فوالا المهبل تاعها ضيق عادي جدا. وهذا النوع تاع النساء اللي العضلات تاعهم تتلم، يعني اللي باغ اكزومبل تتجرحي واللحم تاعك يرجع يتلم وما تبقاش هذيك لا سيكاتريس. هذا هو النوع تاع النساء اللي المهبل تاعهم يضيق يعني بعد الولاده عادي جدا. والنوع الثاني اللي مالوغوزمون بعد الولاده تبقى وسيعه، وماشي زعما تبقى وسيعه، راها تتلم ولكن ما تتلمش بنسبه كبيره. وكما قلت لكم فوالا كما قلت لكم يعني المهبل يختلف من مرأة لأخرى، من جسم الآخر، يعني مستحيل كلنا يكون عندنا نفس المهبل، كلنا يعني لو موسكل تاعنا يرجع يتلم. بغيف لهنا في فرنسا كما نولدوا يعطيونا هذيك الجلسه تاع الكيني ابخي الولاده. هذيك الجلسه واش دير؟ هذيك راح ترجع تضيق المهبل وفوالا وتساعدك على حوايج بزاف. انا بعد الولاده مالوغوزمون ما درتهاش، وي ما درتهاش جافو. نستعرف لكم اني ما درتش الكيني، يعني انا ولدت طبيعي لا بيريدورال لا والو، ولدت طبيعي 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 كي بكري. دونك فوالا وما درتش الكيني. دونك كيما ديريش هاد الكيني، راه حتى في الجزائر يديروه. كيما ديريش هاد الكيني يعني مش اكيد انه يكون عندها، يعني كيما ديريش هاد الكيني ماهوش اكيد انه راح تكون عندك مشاكل بعد الولاده، لا. ولكن نسبة صغيرة من النساء اللي هي ما تعتبرش نسبة صغيرة، نسبة كبيرة 30% من النساء اللي بعد الولادة إذا ما يديروش الكيني سواء المهبل تاعهم يقعد واسع سواء ما يشدوش البيبي. وأنا شداتني الثانية اللي هي ما نشدش البيبي. وكي شفت مع جينيكولوج تاعي قالت لي لازم نديرولك لانو اللي هو فوالا ساعة نانو باش ترجعي تشدي البيبي تاعك نورمال. دونك انا الوصفه الاولى اللي راح نعطيها لكم يا البنات راني مجرباها على نفسي، الوصفه الثانيه مجرباها على نفسي، الثالثه مجرباها على نفسي، ولكن الرابعه ما جربتهاش باسكو فوالا جو تروف كو جو سو انكور جون، عندي غير بيبي واحد. علاش نروح يعني راح نبدا لكم بالسهله ونبدا نصعب فوالا. دونك على حسب كل واحد وامكانياته. اول وصفه يا البنات راها سهله ماهله، وقبل اي وصفه ديروها لازم تغسلوا رواحكم سواء بالصابون انتيم تاعكم. انا نستعمل سافوغيل، نفسيا نستعمل سافوغيل. وسينو يعني اللي ما عندهاش الامكانيات باش تشري هذاك سافون انتيم من لا فارماسي، تشري هذاك صابون العرب، يعني سافون مارسي، صابون تاع العرب، صابون تاع الحجره. فوالا راه جيسبر فهمتوه كلكم. هذاك الصابون المربع اللي ما فيه حتى ريحه ما فيه والو، هذاك الصابون الطبيعي تغسلوا به. هذاك تاني راه مليح المناطق الحساسه. انا كيفضل الجل تاعي انتيم نغسل بهذاك الصابون الطبيعي. دونك اي وصفه اي حاجه قبل ما ديروها لازم تتاكدوا انه المنطقه الحساسه تاعكم نظيفه وانها ناشفه. نشفوها بالبشكير مليح.
هذه اول حاجه. نبداو بالوصفه الاولى. تسناو قبل ما نبداو في الوصفه الاولى ديروا لايك يا البنات، واللي ماهيش تتابع فيا في الانستغرام لازم تتابعني في الانستغرام وسناب شات، باسكو نحط حوايج بزاف يضحكوا بزاف هايلين. دونك ها هو الانستغرام وسناب شات تاعي، ضيفيني جو سي با لهنا ولا لهنا نحطه لكم جو سي با. المهم تابعيني في الانستغرام وسناب شات ومرحبا بكم عندي. نزيدكم واحد المعلومه، المناطق الحساسه، البنات اللي مازالهم صغار اللي ماهمش متزوجين، ما عمركم تغسلوا بالماء بارد، باسكو الماء بارد يطلع لكم هذيك البروده، وهذيك البروده مع الوقت انا قلتها لي جينيكولوج تاعي ما تخليكش تحملي، دونك يعني ما تخليكش تهزي الكرش. دونك احسن حاجه احسن يعني ما انه ماهوش يكون حامي بزاف باسكو يرهل لك المنطقه، ولا بارد بزاف يكون ملدلد يعني فوالا ملدلد دافي. فوالا الوصفه الاولى يا البنات باش ما نطولش عليكم. الوصفه الاولى سهله مهله، اي وحده تقدر ديرها سواء صيف سواء شتاء. فوالا تقدري ديريها، ما تقوليش ما كانش الرمان ما يتباعش الرمان. تقدري تروحي تشري القشور تاع الرمان من عند العشاب اللي يبيع الاعشاب واللي يبيع البخور واللي يبيع فوالا لي زيبيس، هذاك راه عنده قشور الرمان يبيعوه. ولكن من الاحسن انك تشري الرمانات، تنحي لها هذاك القشور وتنشفيها في الدار سواء في اشعه الشمس سواء تحطيها فوق الشوفاج هكا تنشف، ولكن اتونسيون تنشفوها في الفور، راه فوالا قادره تحرق لكم اتو مومون، وهذوك المواد الفيتامين اللي فيها اللي نحتاجوهم حنايا رايحين يروحوا. دونك سواء تنشفوها فوق الشوفاج سواء في الشمس، لازم ينشفوا يبسوا. فوالا قشور الرمان هذه اول حاجه. تحكمي هذاك القشور تاع الرمان باغ اكزومبل كاس تاع قشور تاع رمان، تحطيه في كاسرونه وتحطي معاه 2 كيسان تاع الماء وتخليه يغلي على نار هاديه واحد 10 دقائق، وتنحي هذاك الماء به بالكاسرونه. اذا حبيتي تستفادي اكثر من هذه الوصفه تخلي هذاك الماء والقشور مرقدين حتى الغدوه صباح. غدوه صباح تنحي القشور ترميه، وهذاك الماء تحطيه فوالا في باطا. انا يستحسن هاد الوصفات الطبيعيه ديما نقولها لكم تحطوها في باطا زجاجيه، يعني باطا تكون قزاز احسن لانها تكون معقمه اكثر من البلاستيك. والقزاز هذيك القرعه اللي تحطوا فيها الوصفه باش تعقموها كيفاش ديروا. الماء تغليوه مليح، تحطوها في هذاك الماء المغلي ومن بعد تو سويت تهزوها وتحطوها في الكونجيلاتور، ماهوش في الثلاجه هذيك العاديه، لا هذاك المجمد الكونجيلاتور. بعد تحطوا اي وصفه فيها يعني تكون ستيريليزي، يعني تكون معقمه. ولا تحطوا هذاك الماء تاعكم في البلاره تاع القزاز وتستخدموه. قلت لكم زعما هاد الوصفه ما عندهاش زعما عندها مفعول اوكي جربتها، ولكن المفعول تاعها ما يطولش، يعني ماكسيموم 3 ايام ويروح. نقول لكم صراحه تشلي بها روحك كي تكملي تغسلي وكلش، تشلي بالماء ومن بعد اخر حاجه تشلي روحك بهذاك الماء تاع الرومان، راه يضيق المهبل وفوالا. فرانشمون يلي بيان هذاك الماء تاع الرومان انا جربته يرمم الانسجه ولا مو تليفون، يرمم الانسجه تاع المهبل هذيك اللي تكون تفتحت يرجع يرممها ويضيق المهبل. ولكن زعما هذاك الريزولتا تاعو ما يطولش بزاف، يعني ما يقعدش شهر شهرين اسبوعين فهمتوني. دونك فوالا يقعد ماكسيموم سمانه. دونك نتوما عليكم وعلى قشر الرمان، وما عنده حتى ضرر، ما يضرش او كونتري. قشر الرمان يعالجوا به الالتهابات المهبليه، يعالجوا به سيلان المهبل، يعالجوا به الرائحه الكريهه تاني كي تكون عندك مليح تشلي به. دونك فوالا ماء الرمان راه ما في حتى حاجه، راه طبيعي وما تدخلوش تبرسطوني. ها وقلتها لكم. يلا نروح للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه كنت قلت لكم عليها ولكن ما شرحتهاش مليح، ولكن درك راح نشرحها لكم بالتفصيل. الوصفه الثانيه اللي هي البنات الشب الهندي. تروحي عند العطار ولا العشاب كل واحد واش يسميه، تقولوا اعطيني الشب الهندي وعشبه الشب الهندي في اي مكان في العالم اسمه الشب الهندي ما يتغيرش. الشب الهندي كيفاش جاي الشب ولكن لونه غوز، هذاك هو اللي راح نستخدموه في هذه الوصفه. تقولوا اعطيني شويه تاع الشب الهندي هذاك اللي يكون لونه غوز، ويعطيك عشبه الخياطه.
عشبة الخياطة راها معروفة فوائدها عديدة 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 عديدة. واحد كي تجرح بكري كانوا يحطوا له غير هذيك عشبة الخياطة يرجع يتلم الجرح. ديزانفيكتي دير حوايج بزاف عشبة الخياطة. كانوا يستعملوها النساء بكري بزاف بعد ما يولدوا باش يتلم المهبل تاعهم. دونك احنا راح نستخدموها مع الشب هذاك الهندي وعشبة الخياطة. واش نديروا لهم؟ نشدوهم في زوج نفس الكمية، لازم يكونوا باغ اكزومبل 100 غرام من هنايا و 100 غرام من هنا، نفس الكمية يا البنات. ترحيوهم مليح، وكي تكملوا ترحيوهم تعقبوهم على لي با لي كولون، هذوك لي با اللي نلبسوهم ترونسبارون. تحكمي لي با زعما نضاف فوالا، وتعقبي عليهم هذيك عشبة الخياطة وهذاك الشب الهندي باش يبقاو بودغ فوالا. ومن بعد واش ديري؟ تروحي لا فارماسي تشري هذوك لي كومبريس اللي هما لا غاز، الكومبريس ستيريل لا غاز. تحكمي هذيك، تحطي شويه تاع الشب الهندي وشويه تاع عشبة الخياطة، يعني نفس الكميه تاع عشبة الخياطة، نفس كميه تاع عشبة الشب الهندي، عشبة ولا حجر الشب الهندي فوالا. هذوك المطحونين يكونوا بودغ، تحطيهم في هذيك لاغاز هكا بطريقه عموديه وتلويهم كي اون ديغي قاعده تخدمي في شمعه. هذوك لي سوبو اللي يديروهم الدراري صغار على السخانه، ولا الشمعه اللي نديروها في المؤخره تاعنا فوالا. وتخيطيها وتخلي الخيط طويل. وقدرتي تدخليها هكاك فيك دخليها، ما قدرتيش ديري شويه تاع زيت زيتون ودخليها. ولكن يا البنات راني قلت لكم اي وصفه تستخدموها، سورتو هذه الوصفه تاع الشب الهندي وعشبة الخياطة لازم تستخدموها في الليل باش المهبل اللي يستفاد منها وانتو تكونوا ناعسين. سي با لا بين تستخدموها في النهار باسكو فوالا لازم تكونوا راقدين، لازم تكونوا الونجي فوالا. تروحي للطواليت تغسلي روحك كيما قلت لك بالصابون ماء دافي، تنشفي روحك مليح. قدرتي تدخليها هكاك دخليها، ما قدرتيش ديري شويه تاع زيت زيتون اللي هو الويل دوليف ودخليها وخلي هذاك الخيط نازل باش غدوه الصباح تنزليها منه وردي الخبر. راه هذه المفعول هيطول اكثر من قشور الرمان وفوالا يا البنات. وحده ما تقولي الشب راه عنده اضرار، انا رحت للجينيكولوج تاعي وسقسيتها قلت لها هاني وجرت واش عنده اضرار، قالت لي ما عنده حتى اضرار. ولا بروف انا جربتها على نفسي شحال من مره اي سا مارشي سوبر بيان. ثالث حاجه يا البنات، ثالث وصفه اللي هي وهذه الوصفه تاع الشب الهندي ما ننصحكمش لانه هذه الوصفه اثقل شويه من الوصفه تاع قشور الرمان. قشور الرمان تقدروا تستخدموها يوميا عادي، ولكن هذه تاع الشب الهندي وعشبة الخياطه ننصحكم انكم تستخدموها مره في الشهر با بلوس فوالا. ما تكتروش من الحوايج هذوما، مره في الشهر وقص قرمط باش المهبل ما يتعودش على هذيك المواد. كي يتعود على هذيك المواد ما يبقاش يخدم المهبل تاعكم مع هذيك المواد، ما يبقاش يتفاعل مع هذيك المواد. دونك اذا بغيتوا تستخدموها استخدموها مره واحده في الشهر اي بي فوالا وردوا لي الخبر. وما عندها حتى اضرار، انا راني سقسيت الجينيكولوج تاعي نعاود نقولها. الوصفه الثالثه انك تروحي للجينيكولوج تاعك باسكو هنايا في فرنسا على حسب ما سقسيت جينيكولوج قعدت معاها بزاف وسقسيتها على هذا الموضوع، قالت لي انه يا دي جيل اللي يحطوهم داخل في لو فاجان. ما نقدرش نعطيكم لا مارك تاع لو جيل اللي عطاتهولي باسكو يونا بلان يا اختي. هاد الشيء راه لازم له استشاره طبيه. روحي للجينيكولوج تاعك قولها راني حابه هذاك لو جيل اللي يضيق المهبل، سورتو هنا في فرنسا معروف. غير جبت لها عليه قالت لي وي عارفاته واناها باسكو هنا الناس ابارامون يدومونديوه بزاف. دونك جو سي با اسكو كاين في المغرب والجزائر وتونس وليبيا وموريتانيا، جو سي با اسكو كاين ولا لا، ولكن هنا في فرنسا متاكده 100% باللي كاين باسكو انا عطاتولي جينيكولوج تاعي. دونك غير تقصي جينيكولوج قولها انا فوالا جي دي بروبليم او نيفو دو حابه هذاك الشيء اللي يضيق المهبل. وقولها سمعت على جيل يضيق المهبل، هي تعطيك الماركه اللي تصلح معاك باسكو الطبيبه تاعك وتعرفك فوالا. روحوا للطبيبه وسقسيوها على هاد لو جيل تاعكم الجينيكولوج. درك تعطيه لكم، ما نقدرش نوريه انا باسكو هذا راه لازم الوصفه طبيه، بدون وصفه طبيه ما يبيعوش. دونك ما نروحش نجر عليكم، بالك انت ما يولمكش بالك انا يولمني، باسكو كل وحده الطبيبه تاعها تعرف لو كار تاعها كيفاش داير. دونك الطبيبه تاعك تنصحك احسن. رابع وصفه واللي هي يعني
اذا جربتي كاع هاد الوصفات وما مشاوش معاك، اذا الانسجه تاعك الانسجه المهبليه عنيده، ماهيش حابه تتلم، ماهيش حابه ترجع كما كان بعد هاد الوصفات كلها، ننصحك انك تعملي لا شيروجي استيتيك. وي هذه الناس ما يهضروش عليها بزاف، ولكن انا اليوم راح نهضر لكم عليها وراح نعطيكم معلومات بزاف عليها. كاينه واحد لا شيروجي استيتيك يديروها لتضييق المهبل. وي يديروها هنا في فرنسا، يديروها في تركيا، ويديروها في تونس. ابري لو بري جو سي با شحال، ولكن سا كوت با شير. Ça dépasse pas les 1000 euros, les 1000 euros, ça dépasse pas les 1000 euros, ça c'est impossible. Alors qu'en Turquie ou la Tunis, تلقاوها رخيصة. Donc voilà البنات، هذه عملية مش عملية زعما يرقدوك كاملة ولا لا، غير هكا نص. يدير لك هذاك الشيء لداخل باش يضيق لك المهبل. جو سي با كومون سا سباس باسكو فوالا ما عمري جربتها، ولكن قريت عليها واستفسرت لكم عليها. ابارامون عمليه اللي سا برون ميم با 30 مينوت، ما تقدرش ما تحكمش حتى 30 دقيقه. يرقدوا لك غير النص تاع جسمك كانك راح تولدي سيزاريان، ويخدموا خدمتهم، ومن بعد يعطيوك ان تريتمون تاع 6 شهور تشربوه باش الانسجه العنيده ترجع تضيق وترجع كيما كانت، ويرجع يضيق، وانت تلاحظي انه فوالا المهبل تاعك قاعد يضيق وقاعد يرجع كيما كنتي فوالا عروسه. دونك هذه اللي قاطعين الامل خلاص ما نصحكمش انكم تروحوا ديروها ديريكت، نو اللي قاطعين الامل يروحوا يسقسيو. هنا في فرنسا يديروها. درك نزيد نعيط لكالكو شيروجيان نسقسيهم، وان شاء الله بالك في الفيديو جاي نحط لكم دي زادريس، نحط لكم كلش، وتقدروا تعيطوا لهم ونسقسيلكم على لو بري ونسقسيلكم على كلش. في تونس ما نعرف الصراحه، وانا ما نطيقش في الدكاتره التونسيين. الاتراك نقول لك يمكن، ولكن التونسيين سامحوني باسكو صحاباتي بزاف داروا لهم غلطات بزاف بزاف بزاف. شو فريمون ديزولي. فوالا البنات، هذه الفيديو ان شاء الله نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا، وان شاء الله فهمتكم في كلش. وفوالا حبيباتي، اذا عجبتكم الفيديو ديروا لي لايك وسبسكرايب. لي اول مره تحضر عندي في الفيديو تاعي تعملي سبسكرايب اللي هي ابوني باللغه الفرنسيه، سبسكرايب بالانجلي، واضافه باللغه العربيه. واذا عجبتكم الفيديو بوركوا با تبارطاجيها مع اختك متزوجه، ولا بنت خالتك عندها 3 دراري، ولا فوالا يستفادوا. حنا نسا في نسا نفيدوا بعضنا، علاش لا. دونك فوالا البنات، واي وصفه حابين نديرها لكم، اي موضوع فوالا مهم يعني غير الناس، انا باسكو ما يهمنيش الناس، ما نتكلمش على الناس، كل واحد ربي يسهل عليه. اي وصفه او اي ميك اب او اي نوع ميك اب، يعني عندكم هكا دي فوتو تاع ماكياج، ارسلوهم لي في الانستغرام تاعي نديرهم لكم ونعلمكم كيفاش ديروهم. يا با دو سوسي vu que je suis une maquilleuse professionnelle. Oui, je suis une maquilleuse professionnelle, j'ai un bac pro. Voilà. دونك ندير لكم لي ميك اب توتوريال اللي حابينهم انتوما، ماشي اللي حبيتهم انا على ذوقكم انتوما، مش على ذوقكم انتوما، ماشي على ذوقي انا. اي بي فوالا البنات، نقول لكم نحبكم، لوف يو اول، نشوفكم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. باي باي حبيباتي، لوف يو اول.